السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناتي، قناة تفسير الأحلام مع رحاب. برحب بيكم جميعا. النهاردة هنتكلم في الفيديو بتاعنا عن تفسير رؤية الزلزال أو الهزة الأرضية في المنام. بس قبل ما نبدأ في الفيديو بتاعنا ياريت لو لسه ما اشتركتش في قناتي تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتي. ما تنسيش كمان تدوسي لايك للفيديو لو عجبك أو استفدتي منه وتشاركيه مع أصحابك. نبدأ بسم الله في تفسير رؤية الزلزال أو الهزة الأرضية في المنام للمرأة المتزوجة. لو شافت المرأة المتزوجة أو شعرت في المنام بهزة أرضية، فده بيدل على مشاكل ومتاعب في بيتها أو بينها وبين زوجها. وكل ما كانت الهزة بسيطة كل ما كان الخلافات أو الأمور أو المشاكل بسيطة، وكل ما كانت أقوى كل ما كانت المشاكل أكبر. كمان بيدل على خسارة مالية لو زوجها داخل في مشروع أو داخل في أمور جديدة أو في مال تركه عند حد. فكل ده بيدل أو دخوله في أي موضوع جديد سواء هي أو زوجها. فرؤية الزلزال بتدل على خسارة مالية عليهم الحذر، أو بتكون رؤية تحذيرية ليهم إن هم ما يدخلوش في أمور جديدة لأنه هيسبب ليهم الخسارة، خاصة زي مشاريع أو أمور شابه ذلك. ممكن يرمز كمان الزلزال الخفيف للمتزوجة في المنام على أمور تنكشف للناس، ولكن تسبب ليها بعض المشاكل في حياتها، خاصة مع أهل زوجها أو مع زوجها، ولكن هتزول سريعا لأن الزلزال بيكون سريع ومفعوله لو ما كانش هي هزة قوية. أما الزلزال المدمر للمتزوجة خاصة إن كان في البيت في مشاكل أو بينها وبين زوجها في مشاكل، في رؤية الزلزال اللي بيهد البيت أو بيدمر البيت بتدل على انفصالها. وفي الحالة دي برضو بتكون رؤية تحذيرية لصاحبتها إن هي ما تتمداش في المشاكل، أو إن هي تحاول تتجنبها، أو إن هي تحاول تهدئ من الأمور علشان ما يوصلش لكده. لأن بعض الرؤى دايما بتسئل فيها، بعض الرؤى بتكون محذرة للرائي. سبحان الله، يعني لو هو قرأ قرآن أو بيصلي صلاة استخارة أو دعا ربنا، أو ممكن لو بدعوة بسيطة هي قالت يا رب يسر لي الخير أو اكتب لي الخير، أو إن هي كثيرة الدعوة اللهم يسر لي الخير حيث كان. فبرضو الأمور دي بتخليها مثلا ربنا يوريها رؤية تحذيرية سواء رجل أو مرأة عموما، إن ربنا يوريها رؤية تحذيرية إن في أمر ما ممكن يحدث أو يحذرها منه. وأحيانا بتكون الرؤية مش تحذيرية، بتكون مثلا بتدل على وقوع أمر ما لا محالة منه. أما لو كان الزلزال ما دمرش قوي ولكن ما دمرش البيت بشكل كامل، كان في بعض التصدعات أو الشقوق، فده بيدل على مرض مثلا زوجها أو مرضها، أو حد منهم هيتوقف عن لفترة معينة إنه مش هيقدر يستطيع القيام بأعماله اليومية. أما النجاة من الزلزال في المنام للمتزوجة، لو شافت المرأة المتزوجة إن في زلزال خفيف وهي نجت منه بدون أي ضرر، وكان رؤية أو موعد الرؤية كان في فصل الربيع، فبتدل على إن حملها قريب أو إن هي هترزق بمولود قريبا وتكون حامل قريبا إن شاء الله. كمان بتدل على نجاة ليها من بعض المشاكل، سواء كمان بتدل نجاتها من الزلزال بتدل على استقرار الأمور الزوجية، أو بتدل على نجاتها من فضيحة معينة أو من انكشاف أمر معين، أو بتدل على نجاتها من الطلاق، أو بتدل على نجاتها من مرض زوجها، أو لا قدر الله موت زوجها، أو مشاكل مع أولادها. فكل النجاة دي كل ده بتدل على نجاة من أمر من الأمور اللي احنا ذكرناها من قبل. ده بالنسبة لتفسير رؤية الزلزال أو الهزة الأرضية في المنام للمتزوجة. أشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.